السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم اشرح لنا صدورنا ويسر لنا أمورنا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم، ولا حول ولا قوة إلا بالله. قال الإمام الترمذي رحمه الله تعالى: وما جاء في أدب الولد. وبه قال حدثنا كتيبة قال حدثنا يحيى بن يعلى الناصح عن سماك بن حرب عن جابر بن سمرة قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لأن يؤدب الرجل ولده خير من أن يتصدق بصاع. هذا حديث غريب. وناصح هو أبو العلاء كوفي، ليس عند أهل الحديث بالقوي، ولا يعرف هذا الحديث إلا من هذا الوجه. والناصح شيخ آخر بصري يروي عن عمار بن أبي عمار وغيره، هو أثبت من هذا. وبه قال حدثنا نصر بن علي الجهضمي قال حدثنا عامر بن أبي عامر الخزاز قال حدثنا أيوب عن موسى عن أبيه عن جده أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: ما نحل والد ولدا من نحل أفضل من أدب حسن. هذا حديث غريب لا نعرفه إلا من حديث عامر بن أبي عامر الخزاز، وهو عامر بن صالح بن رستم الخزاز. وأيوب ابن موسى هو بن عمرو ابن سعيد ابن العاص، وهذا عندي حديث مرسل. وما جاء في قبول الهدية والمكافأة عليها. وبه قال حدثنا يحيى بن أكثر وعلي بن خشرم قال حدثنا عيسى بن يونس عن هشام بن عروة عن أبيه عن عائشة أن النبي صلى الله عليه وسلم كان يقبل الهدية ويثيب عليها. وفي الباب عن أبي هريرة وأنس وابن عمر وجابر. هذا حديث حسن صحيح غريب من هذا الوجه، لا نعرفه إلا من حديث عيسى بن يونس عن هشام. وما جاء في شكر لمن أحسن إليك. وبه قال حدثنا أحمد بن محمد قال أخبرنا عبد الله بن المبارك قال حدثنا الربيع ابن مسلم قال حدثنا محمد بن زياد عن أبي هريرة قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من لا يشكر الناس لم يشكر الله. قال هذا حديث حسن صحيح. وبه قال حدثنا هناد قال حدثنا أبو معاوية عن ابن أبي ليلى قال حدثنا سفيان ابن وكيع قال حدثنا حميد ابن عبد الرحمن الرواسي عن ابن أبي ليلى عن عطية عن أبي سعيد قال أن أبي سعيد قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من لا يشكر الناس لم يشكر الله. وفي الباب عن أبي هريرة والأشعث ابن قيس والنعمان بن بشير. هذا حديث حسن. باب ما جاء في صنائع المعروف. وبه قال حدثنا عباس بن عبد العظيم العنبري قال حدثنا النضر ابن محمد الجرشي اليمامي قال حدثنا إكرمة بن عمار قال حدثنا أبو زميل عن مالك بن مرثد عن أبيه عن أبي ذر قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: تبسمك في وجه أخيك لك صدقة، وأمرك بالمعروف ونهيك عن المنكر صدقة، وإرشادك الرجل في أرض الضلال لك صدقة. وبصرك للرجل الرديء البصر لك صدقة، وإماطتك الحجر والشوك والعظم عن الطريق لك صدقة،
وإفراغك من دلوك في دلو أخيك لك صدقة. وفي الباب عن ابن مسعود وجابر وحذيفة وعائشة وأبي هريرة. هذا حديث حسن غريب. وأبو زميل اسمه سماك بن الوليد الحنفي، والنضر ابن محمد هو الجرشي اليمامي. وما جاء في المنحة. وبه قال حدثنا أبو كريب قال حدثنا إبراهيم ابن يوسف ابن أبي إسحاق عن أبيه عن أبي إسحاق عن طلحة ابن مصارف قال سمعت عبد الرحمن ابن عوسجة يقول سمعت البراء بن عازب يقول سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول من منح منيحة لبن أو ورق أو هدى زقاقا كان له مثل عتق رقبة. هذا حديث حسن صحيح غريب من حديث أبي إسحاق عن طلحة ابن مصارف لا نعرفه إلا من هذا الوجه. وقد روى منصور ابن المعتمر وشعبة عن طلحة بن مصارف هذا الحديث. وفي الباب عن النعمان بن بشير ومعنى قوله من منح منيحة ورق إنما يعني به قرض الدراهم. قوله أو هدى زقاقا يعني به هداية الطريق. وما جاء في إماطة الأذى عن الطريق. وبه قال حدثنا كتيبة عن مالك بن أنس عن سمي عن أبي صالح عن أبي هريرة عن النبي صلى الله عليه وسلم قال بينما رجل يمشي في طريق إذ وجد غصن شوك فأخره فشكر الله له فغفر له. وفي الباب عن أبي برزة وابن عباس وأبي ذر